السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في مطبخ رشيدة حازم. غنشارك معكم واحد 3 ديال السلطات ساهلين سريعين، وأهم حاجة أنهم كيجيو بنان بزاف. سلطة ديال الحمص بالطحينة، وسلطة ديال البطاطس، وغنشارك معكم السلطة المشوية. إذا نمشيو للمقادير وطريقة التحضير. بسم الله، نبداو بالسلطه المشويه. عندي واحد الحبه ديال الباذنجان، عندي فلافل الوان نقدروا نستعملوا لون واحد، عندي فلفله حاره اختياريه، وواحد الحبه ديال الطماطم، وعندي واحد 3 الفصوص ديال الثوم، رشيت مليحه، شويه ديال زيت الزيتون، وغنديرهم في الفران يتشواو ونطلقاو بعد ما نخرجوهم بالفران. اذا بعد ما خرجت الخضار ديالي من الفران، ضروري ندير لهم واحد البلاستيك غذائي بهذا الشكل، ونخلوهم باش من بعد تجينا ساهله اننا نحيدوا ديك الجليده الفوقانيه بواحد الطريقه اللي ساهله كما موضح في الفيديو. غدا نستعمل الغاشوار، تقدروا تقطعوهم في القراده وتقطعوهم رقيق. اذا نحيد جليده الفلافل وهذيك الطماطم، وغدا ناخذ الباذنجان، غناخذ واحد ملعقه بهذا الشكل. اذا بعد ما طحنت المكونات كاملين، اذا خديت مقيله درت فيها الباذنجان والفلافل، هذوك 3 الفصوص ديال الثوم معكتهم وحطيتهم هكا في الوسط، ضفت عليهم 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس، واحد ملعقه صغيره ديال معجون الطماطم، راس ملعقه صغيره كل من الكمون، الكركم، الفلفل الاحمر، زنجبيل او سكنجبير، وراس ملعقه صغيره ديال الملحه، 3 معالق كبار من زيت الزيتون، و3 معالق كبار من عصير الحامض. وكنحط المقيله على نار متوسطه مع التحريك المستمر على هذا الشكل. اذا السلطه ديالنا الاولى او السلطه المشويه عندنا موجوده. زينت بواحد الطريف ديال الحامض، واحد الحبات ديال الزيتون، ودرت واحد شويه ديال زيت الزيتون هكا من الفوق، واحد الرشه ديال القزبر والمعدنوس، ونمروا سلطه البطاطس. بالنسبه لسلطه البطاطس اللي ساهله، خديت 2 حبات ديال البطاطس اللي قطعتهم مربعات صغيره وطلقتهم في الماء وشويه ديال الملحه، من بعد صفيتهم. خديت واحد البصيله متوسطه الحجم اللي قطعتها رقيق وضفتها للبطاطس، راس ملعقه صغيره ديال الملحه، راس ملعقه صغيره ديال الكمون، وضفت واحد 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس، وغادا نضيف 3 ديال المعالق كبار من زيت الزيتون، و3 المعالق كبار من عصير الحامض. وها السلطه الثانيه او سلطه البطاطس عندنا موجوده. زينتها طريفات ديال الزيتون الاسود، واحد الحبات هكا ديال الذره من الفوق ونحطوها على جنب. ونمروا سلطه ديال الحمص. عندي الحمص مسلوق، نقدروا نستعملوا الحمص ديال العلبه. عندنا 2 معالق كبار ديال الطحينه، الا ما كانش متوفره ناخذوا 3 معالق كبار ديال الججلان ونطحنوهم مزيان ونضيفوهم للحمص. وغادا نضيف 2 معالق كبار ديال الياغورت طبيعي، ونضيفوا واحد العصير ديال نص حامضه، راس ملعقه صغيره ديال الملحه، غنضيف 3 معالق كبار من زيت الزيتون، ونمزج المكونات بواحد الشكل اللي هو جيد. وهذه السلطه ديال الحمص بالطحينه عندنا موجوده. بالنسبه للتقديم، زينت بحبات ديال الحمص، واحد شويه ديال زيت الزيتون من الفوق، والفلفل الاحمر او الفلفل الحار كيبقى لكم الاختيار. وهذه السلطه الثالثه عندنا موجوده. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم، شاركت معكم 3 ديال السلطات ساهلين سريعين، واهم حاجه انها كيجيو لذاذ بزاف. سلطه ديال الحمص بالطحينه، وسلطه ديال البطاطس، والسلطه المشويه. الا عجبكم الفيديو
ما تنساوش لايك والاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. شكرا لحسن المتابعة، شكرا لتعليقاتكم الزوينة اللي كتخليو ليا، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في رعاية الله.